صحيفة البلد الأسبوعية خرجت حوار مع السيدة وزيرة المرأة، حرفيا شنو اللي قالت بالضبط؟ قالت فيه أنه من حقها باش تعين بنت وزير تخدم معاها، واللي مش عاجبه يشرب ماء البحر. سيدتي الوزيرة، لو أنه ماء البحر مالح لكن مستعد أني نشربه على شرط أنك تفهمني تسرع في التصريحات الرسمية اللي تنقص التريث. ما عجبكش الحال صاحبي باش نعطيك الحل، واشرب ماء البحر، شد الصف قدام الوزارة غدوة باش يعطوك السطل، عبي ماء البحر. ما عجبكش الحال صاحبي باش نعطيك الحل، واشرب ماء البحر، شد الصف قدام الوزارة غدوة باش يعطوك السطل، عبي ماء البحر. في بالي يحكي على الشكيرة، هو طلع يحكي على وزيرة، وزيرة قاعدة في الكرسي في بالها قاعدة في التصديرة، وزع عاملة كعبة كبيرة مع المرزوقي في الأقصر، قتلوا الشعب يسكر فمه خلي يشرب من البحر، قتلوا مخدم بالمعارف بالتوزير، زميل وراس الحنينة تضرب عام كان يعديوك على التحليل، من الحكومة كبولة منفوخة كي اللمبولة، وزيرة تنحي عليها الماكياج تخرج نعيمة الغولة، شكون اللي حطك في الوزارة فوق راسك حطولك ريشة، كان شبنا عليه في تونس راك شدارك لا تخيشة. شديت الكرسي تشرب مال بحر للشعب، شعب ولا يصدم ديرك ما عادش يجس اللاعب، هذو اللي انتخبتوهم هاي ولات لنا وزيرة، ديما يخسر اللي يقص شكوبه ويجبد المجيرة، عارف لي عندك خلل توا نجيب لك الطهار، كانت تحب ترفع قضية ما هو عندك عنوان الدار. ما عجبكش الحال صاحبي باش نعطيك الحل، واشرب مال بحر، شد الصف قدام الوزارة غدوة باش يعطوك السطل، عبي مال بحر. ما عجبكش الحال صاحبي باش نعطيك الحل، واشرب مال بحر، شد الصف قدام الوزارة غدوة باش يعطوك السطل، عبي مال بحر. واليوم نسمع فار يطلع يخرم في الاخبار، الدولة على ركايبها قدام برنوس الزكار، مادام رجعنا للمعارف جابولنا وزيرة مهبولة فصالة تحكي بمال بحر راسها apparemment كانتولة، في بالك وزارة بوك اش بيك تحكي 10 وافي، في بالك للشعب قلبه بعد الثورة ولا صافي، هالبلاد قداش ضاعت قداش ولات ماسطة، باش تعيش لازمك واسطة تموت لازمك واسطة، رئيس alcoolique مركز رابح من الركود، يا دوسيات الشعب الكل خيم بقعهم باللوبيا، رئيس الحكومة ضايع يتفرج في توم جيري، واحد اخر من الحكومة قالوا طلعت الليري، الناس كلها البرد تمشي تشرب مال بحر، واللي فاض عليها الواد تمشي تشرب مال بحر، اللي ما عجبتوش المعارف يمشي يشرب مال بحر، هكا قالت الوزيرة هيا للامام السر. ما عجبكش الحال صاحبي باش نعطيك الحل، واشرب مال بحر، شد الصف قدام الوزارة غدوة باش يعطوك السطل، عبي مال بحر. ما عجبكش الحال صاحبي باش نعطيك الحل، واشرب مال بحر، شد الصف قدام الوزارة غدوة باش يعطوك السطل، عبي مال بحر. واللي مش عاجبه يشرب مال بحر، واللي مش عاجبه يشرب مال بحر. شدت عليك مشى في بالك شكيرة، كرسي الوزارة مسؤولية ماهوش تصديرة. يا وسام سيدي تشيكو نيجا، تعرفني وين تعرفني منين. ما عجبكش الحال صاحبي باش نعطيك الحل، واشرب مال بحر، شد الصف قدام الوزارة غدوة باش يعطوك السطل، عبي مال بحر. ما عجبكش الحال صاحبي باش نعطيك الحل، واشرب مال بحر، شد الصف قدام الوزارة غدوة باش يعطوك السطل، عبي مال بحر.